حاوس مع كلبي مايلا. كلبي يحب يشم برشا حاجات. البحر بحر حمامات. اليوم لحد فماش cardio، فباش نعملو شوية ماشي على الأقل كيلومتر مش بعيد على دارنا. حمامات مشينا برشا، شوف فما شوية ولا شو هنا. برشا عباد يحكيو على الفيديو اللي عملنا، فيديو أنا وحمزة، فيديو هي نتاع 3 fois 10 و 3 fois 8 و 3 fois 10، شنو فرق كل مرة يتبدل بين l'exercice. بدلت على خاطر فما salle sport ما عندهمش l'haltère aussi، معناتها ما فيش برشا charge. Donc مثلا انا نجم نعمل tirage 100 كيلو، باش نعمل 3 في 12، خاطر كي باش نعمل 3 في 6 خفيفة برشا، نحب نلوش على charge 60. مثلا في ال tirage l'haltère فما بلاتير ثلاثة هذا 3 في 6 l'haltère نتاع 60 كيلو، ça va 60 في نجم نعمل حتى 8 كان عندي فور باش هي نحب la masse نحب 3 fois 6، اما في 3 fois ما فماش charge كبير. باش نعمل مثلا نشتري بال barre OK، اما نحب شوية بال haltère شوية حاجات بال libre. علاش؟ خاطر الحاجات بال libre هي تعطي masse اكثر، وبال barre صعيب شوية، ديما بال haltère حاجات libre هما اللي خير. باه وساعات نعمل 3 fois 12 اذا كان في اخر لحظة، معناتها قبل ما نروح نعمل 3 في 12 3 في 10 باش نعمل شوية récupération musculaire وكيف كيف تاع définition musculaire. انا نحب ال charge باش نعمل نعبي برشا من الاول، كل نهار اثنين نبدا نبدل programme باش نعبي شيت ال charge اكثر. La masse راهي حكاية فارغة، masse لازم تاخذ flocons d'avoine وماكله فيها برشا كربوهيدرات كيما ماساب وفما Carbomax هضم به برشا باش تعبي البدن، فيها شوية بروتين، لازم بروتين، نجم تكون 300 غرام carbo 300 غرام بروتين مع بعضه وشوية graisse على الاقل 10 غرام graisse في النهار باهي باش تمن، مش معناتها graisse négative، بالعكس graisse positive باهي باش يخليك تمن، هذايا ال graisse. فال compétition مثلا في جانفي من تو باش نبداو نحضروا ولا من اكتوبر، يعني اكتوبر نوفمبر ديسمبر تبداو تشيحوا وبعد نعملوا بعد في جانفي تبدا تعمل compétition، على الاقل 3 شهور بتشيح البدن باش تعرف définition musculaire وتستينا باهي. ها ربحت. واحد يحكي على كرياتين راهو يستمن مش يضعف، بين كرياتين وبين كرياتين ماهمش كيف كيف، مش شبه بعضهم. برشا عباد يبيعوا في كرياتين باش يربح الفلوس، اما كرياتين هي مش باهي، اغلبية فيها منشطات، هي ممنوعة خاطر فيها منشطات. منشطات هذا شكون ياخذ كرياتين؟ اغلبية جماعة اللي يلعبوا كره، hand، basket و triathlon، marathon، كلش تعمل في كرياتين، هاك على وزارة الصحة نحاو كرياتين خاطر فيها منشطات. اما فما 10% في العالم فما كرياتين ما فيش منشطات، اما صعيب برشا باش تاخذوها في تونس. حتى كرياتين سادة حتى كرياتين هي نشم تعبي، اما فيها مشكلة تستمن في ساعة وبعد. فما كرياتين تزيد 5 كيلو في الشهر أول مرة في حياتك، mais 5 كيلو هذا يسمى 5 كيلو masse، أنت maximum 1 كيلو muscle في الشهر، فوت 5 كيلو حكاية فارغة، 16 كيلو في الشهر حكاية فارغة. فما برشا عباد قالوا whey protein 1 كيلو whey protein توصل 10 كيلو في جمعتين، شنو هذاك تندم؟ نحيو علينا شنو هيك تندم هذايا؟ مالو باش تعرف بروتين مالو؟ Bye bye. مالو يحب شوية sport، عمره 10 سنين هو يحب ال sport من هو صغير، أول مرة كان مشى في البحر ينبح على البحر. تو هو تابع شي ربح يبدا يشرب برشا ماء. أنا نبدا أنا نحكي وهو يمشي تبع فيه، عبارة أنا كلب وهذا عابد تبع فيه، normalement الكلب يجي ورايا باش تبع وين نمشي. ماله روحوا في حالة، أو العباد استعطوا في الحوض شوية بروتين والله ماشي قدام. كان عجبتكم فيديو تعمل شوية like وشوية l'abonner باش نحسنوا ان شاء الله نهبطوا فيديو جديد باش نحكيو على حكايات اخرى في عام 2017 باش نحكيو برشا حاجات.